السلام عليكم. جيت وجبت لكم بنة العراس وريحة رمضان، ربي يدخلوا علينا ان شاء الله بالصحة والهنا، لا فاقدين ولا مفقودين. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي. نجيب البرمة سيدتي، نحطو فيها مغرف تاع سمن وشوية زيت، حطي فيها الدجاج اللي كان عندك ونخلوها تتقلى. le temps هذا نروحو نرابو كعبة بصل و سنينات تاع ثوم. هنا بعد ما تقلى الدجاج مليح حتى نبدل la couleur تاعو، يعني تحمر وتشمي هذيك الريحة، رحت حطيت هذيك البصله والثوم. بعد ما تقلى البصل شوية وذاب وذبال، حطيت مغرف صغيرة برك نتاع ملح، حطيت عود تاع كرافس، هذا اختياري. راح نعطيكم واحدة التدبيره، الوقت اللي هو يقشر في البطاطا، بما انه l'hachoir فسد لي وانا كنت راح نرحي واحدة ربع تاع صدر الدجاج باه ندير به des boulettes. واش درت؟ حكمته حطيته في la glace، كي بدا يشد روحو حكمته وربيته عادي في la râpe. هذه هي. و l'astuce الثانية باه تجيك المرقه تاعك خاثره، قلي معاها مغرف تاع فرينه في البداية. بما انه انا ما عنديش، دوك نوريكم الاضافة اللي درتها. donc بعد ما رحيت صدر تاع الدجاج، درت معاه بصله aussi مرابيه، ودرت معاه مغرف تاع la chapelure. المغرف تاع la chapelure هنا ما تخليش الدجاج يتفتت. مرفه ندير عظمه، ما درتش، ولا الاصفر تاع العظام، كل مرة كيفاه، ما درتش، فضلت انه نخليه هك باه يزيد يطلق البنه تاعو. هذه هي. وهنا العود تاع القرفه راهو حاجة اساسية، هو اللي يعطيكم هذيك البنه تاع العراس. عندي رز تاع زروديه aussi كنت قطعتهم وحطيتهم باه يتقلوا مع هذاك الدجاج. التوابل ديروا واش كان عندكم، انا كان عندي كركم راس الحانوت، هذاك ما درت. الزيتون هنا كنت غليته parce que تمو شريته، غليته مع morceau تاع قارص وشوية سكر. sinon الى راح طيبيه غدوه من ذاك، بيتية normal في الفرينة وبدلي له برك الماء ومن بعد قليه عادي. هنا خليته يتقلى مليح. انا البرمة تاعي نقلاها قريب نص ساعة باه نمرق. الوقت هذاك جيت لهنا قطعت هذيك البطاطا اللي كان قشرها، نحب نشبح بها ال plat تاع الزيتون. و l'astuce الاخرى وشي هي، في عود ما نهزو بالكعبة تاع les boulettes ونحطو في البرمة، نروحو نهزو زوز غرفيات ولا ثلاثة ونحطوها في الصحن و hop نصبوها في البرمة direct. وهذه كنت بقيل حكيت لكم على المغرف نتاع الفرينة في البداية، هذيك الدور تاعها تخثر صح. البدائل تاعها وش هي؟ البدائل تاعها واحدة من هذه، هذاك ال fromage ال râpé اللي درناه من با مغرف، sinon ديري فنجان صغير تاع crème fraîche، يعني عندك الاختيارات. خلوها هنا تتجمر في عقلها. شوفوا والله بلا ما نحلف تجي بنينه بنينه عسل، تقول تاع عراس. حوحو يشكر في روحو. عندي الخبز بصح قلت لازم ندير كسره، ما كانش عندي زيت وما كانش عندي الخميره، رحت درتها برك عادي وغير بشوية زيت زيتون برك بسستها، وفي الاخر درت لها مغرف تاع السمن باه تجي مبسه. وهذا مكان هنا نكون وصلت للاخر تاع la vidéo. ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم، وان شاء الله نكون فدتكم حتى ولو شوية. نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. سلام.